انا قدمت، انا نحكي على نفسي، قدمنا مراسله باسم المشلح، جبناها للمدير. لا حياة لمن تنادي. عطيناها لاحد النواب، ما لبيش راه حاضر هنا ولا لا، وقال انا وسط انشغال، ما على بالناش اليوم. احنا قلنا راني هضرنا، est-ce que صوروا في الشارع réseau تاع التليفون ما كانش. احنا رانا نحكيو على السلام. donc سيد الوالي، في الاخير واش راح نقول لك؟ في الاخير واش نقول لك سيد الوالي؟ زيد نقطة واحدة ثانية وهي الاهم ثاني شوية في الاخر. سيد الوالي، عندنا فرع الحرس البلدي، كنا نطالبوا انهم يديروه لنا، قال بريد. ومواصلات منا. اليوم راح نبدلوا المطلب سيد الوالي، راح نقول لكم روحوا ريبوه علينا. اولادنا ضاعوا، اصبحنا نخرجوا من المسجد، هو قريب المسجد، نروحوا نشوفوه، عاد الناس تعاطى المخدرات. ريبوه، ديروا. احنا ماذا بينا نستغلوه في حاجة واحدة اخرى. اليوم كي ما كانش باش نستغلوه اخويا، ريبوه، ما يبقاش مرتع ويضيعوا الشباب تاعنا. ماذا بينا تروح معنا الوالي اليوم، ماذا أوراس تي في، حيث يتجلى الخبر بكل تفاصيله.